فيديو اليوم غير عن كل فيديو. كل مرة بحكي لكم مقدمة وبنكون مبسوطين وبنضحك، بس اليوم عن جد ما فيش ضحك. بعد أكثر من 340 يوم، الساعة 12 ونصف الليل والناس نايمة في الخيم، الناس نايمة بدون أي أنواع حماية في مواصل خان يونس، مكان ما قالوا اليهود إنه المنطقة هاي آمنة. للأسف الناس طلعت على المغواصة وقعدت في الخيم، ما فيش حاجة بتحميهم غير قطعة قماش. صارت ضربة، عدة صواريخ هائلة الانفجار نزلت على الناس والمواطنين القاعدين في الخيم، عملت حفرة جدا كبيرة، والناس للأسف اندفنت تحت الأرض مباشرة. انتم متخيلين بعد أكثر من 340 يوم المجازر مستمرة. صارت مجزرة المعمداني، مجزرة الشفا، مجزرة مواصي خان يونس، صارت مجزرة مواصي رفح. في كل مرة بتصير في مجزرة بتقول الناس بتتحرك، الناس بتتعلم، الناس بتتعظ، الناس بتتحرك لفلسطين ولغزة. لكن للأسف مجزرة ومجزرة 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 وما فيش حدا بيتحرك. الوضع جدا صعب والوضع جدا كارثي. أنا قاعد بحكي معكم اليوم، ممكن أنا في لحظة أصير تحت الأرض. الناس قاعدة تحت الأرض الآن موجودين، عائلات مدفونة تحت الأرض. مجزرة مواصي خان يونس راح ضحيتها 40 شهيد و60 جريح وعشرات الناس المفقودة تحت الأنقاض. حكينا وحكينا وحكينا على الفاضي. في كل مرة بنحكي وفي كل مرة بنصور مجازر، لعل وعسى العالم يتحرك، لعل وعسى الناس تحس. لمتى ساكتين؟ بنصور للعرب والعرب ساكتة، بنصور وبنفرجيكم المجازر وبنفرجيكم دمنا. يا عمي دمنا مش مية، عن جد احنا دمنا مش مية. يعني واحد بيستحمل مرة واثنين وثلاثة، بس عن جد ما ضلش فيه طاقة. بنصور لكم الناس بتموت، بنصور لكم الناس أشلاء، بنصور لكم الناس وهي بتندفن حية تحت الأرض. لمتى؟ لا حدا متحرك ولا حدا محرك ساكن، لا دول أوروبية ولا دول عربية، دول الجوار، دولة مصر، دولة الأردن. انتوا حدودنا على حدودكم، شو بتستنوا؟ بنستنوا ننباد؟ ما ضلش. للأسف المجازر الضخمة والشنيعة قاعدة بتصير في المواصي، ناس اندفنت تحت التراب مجرد انهم قاعدين آمنين في خيام. اللي قاعد بصير كارثي يا جماعة الخير. وراح أفرجيكم الآن محاولات البحث عن الجثث، محاولات البحث عن الناس تحت الأنقاض، الناس مدفونة تحت الرمل. كمية الصواريخ اللي نزلت على المنطقة هذه هائلة. راح أعمل لكم جولة سريعة في المكان لحتى تشوفوا المعاناة والمأساة اللي قاعدين بنعيشها في غزة. شوفوا وين يا جماعة، سيارة كاملة تحت الأرض. تخيلوا أنتم السيارة شو بصير فيها، فما بالكم البشر، فما بالكم الناس الآمنة ونايمة في بيوتها طبيعية، تصحى تلاقي حالها مدفونة. سيارة بهالحجم وبهالكبر اندفنت تحت الأرض. حسبي الله ونعم الوكيل. خيم النازحين شو بيحميها؟ شوية نايلون وشوية خشب. تخيلوا الناس قاعدة هنا في خيم تتفاجأ بحجم الكارثة هذه، بحجم الصاروخ اللي نزل هان، عشرات الأمتار نزل في الأرض. شو ممكن يعمل في الناس؟ شو ممكن يعمل في البشر؟ مثل ما انتم شايفين، يعني مخيم للنازحين، ما فيش حاجة، لا سلاح ولا غيره. انتم متخيلين؟ طلع هي الناس هنا قاعدين بحاولوا يطلعوا السيارة. هاي جورة مثل ما انتم شايفين، وهي كمان حفرة. تخيلوا هذه كم صاروخ نزل فيها لحتى يعمل الحفرة الهائلة هذه. شوفوا الناس وين ارتفاعهم، شوفوا الحفرة وين. في ناس لحتى الآن تحت الأرض موجودة، في ناس جثث تحت الأرض موجودة ولحتى الآن مش قادرين يطلعوهم، لأنه الحفرة كتير عميقة وكتير صعب الناس يطولوها. خصوصا صار الحدث الساعة 12 ونصف الليل، وما فيش إمكانيات للدفاع المدني لحتى يسيطروا على الحدث. كمية المجازر اللي قاعدة بتصير في حق أبناء شعبنا في غزة هائلة وكارثية. وحسبي الله ونعم الوكيل. هي أغراض الناس، هي فراشهم مثل ما أنتم شايفين. هي هنا في أغراض مطبخ، طناجر وأغراض. يعني الناس قاعدة في خيمها، بلاش يقولوا بيوتها، الناس قاعدة في خيمها آمنين، يتفاجئوا أنهم موجودين تحت سابع أرض. حسبي الله ونعم الوكيل. تخيلوا يا جماعة الخير، أنا نزلت في الحفرة لحتى أبين لكم حجمها الهائل. أنا هالقد مبين نقطة صغيرة في الحفرة. تخيلوا في ناس لحتى الآن تحت الأنقاض، في ناس لحتى الآن مدفونة في الأرض، ويا عالم راح يقدروا يطلعوهم ولا لا. أطفال، كبار في السن، نساء، كلهم مدفونين تحت الأرض. شوف الحفرة ما أعلاها مقارنة بالناس اللي فوق. كثير من الناس موجودين تحت الأرض من وراء صواريخ عبثية قاعدة بتستهدف المدنيين والمواطنين. حسبي الله ونعم الوكيل. كل مرة بيحكوا في هنا هدف معين وبيستهدفوا هدف معين، وكل الأهداف للمدنيين. حسبي الله ونعم الوكيل. راح أخذكم جولة سريعة بين خيم النازحين مثل ما أنتم شايفين.
عبارة عن خيم منتشرة متبعثرة. طبعا طلتها آلات الاحتلال الإسرائيلي، دمرت خيم النازحين. قاعدين بيحاولوا ياخذوا ما يمكن أخذه من أغراضهم الشخصية. يعني الناس قاعدة في خيم ما في غير ستر ربنا فوقيها، فجأة تتفاجأ كم الصواريخ الهائل فوق رؤوسهم، وبالتالي أتلفت خيمهم، والناس للأسف مشردة في الشوارع. يعني خصوصا في ظل الحرب مو عناء بنجيب أغراضنا الأساسية لأنه غير متوفرة، فجأة تلاقي أغراضك الشخصية مرمية هيك بدون خيمة، تلاقي حالك في الشارع. حسبي الله ونعم الوكيل. خليني احكي عن حجم مصر، كيف بتشوف هذه الجريمه اليوم؟ صراحة هذه الجريمة والمجزرة اللي قاعدة بتصير حاليا قاعدة بتبين إنه العالم في تخاذل هائل، في صمت رهيب. لأنه يا جماعة الخير مجزرة المعمداني، مجزرة الشفا، مجزرة الشيخ رضوان، مجزرة الشاطئ، مجزرة ومجزرة ومجزرة ما حركت في الناس. والمجزرة هذه راح تنحط حبر على ورق، مجزرة وتلو المجزرة تلو المجزرة، لكن للأسف مجرد عدد ناس سالمة آمنة في بيوتها. الخيمة بلا مؤاخذة قطعة قماش وخشب ما بتحمي ما بتقوي ناس. الناس قاعدة فيها وطلعوا من الشمال على أساس إنهم يجوا مواصي خان يونس أو المواصي بشكل عام لأنها آمنة. للأسف صواريخ الاحتلال طالتهم ولحقتهم حتى في المواصي. الناس نايمه الساعه 12 ونص في الليل يتفاجئوا بكم الصواريخ الهائله اللي تنزل عليهم زي هيك. الناس اندفنت تحت الارض عشرات الامتار. من ايش؟ شو السبب؟ مجرد ناس امنين، اطفال، نساء، كبار في السن، شيوخ، اندفنوا تحت الارض. محاولات لانقاذهم من قبل الدفاع المدني لكن لا في معدات متطوره. وخلال العشر شهور الماضيه استهلكت المعدات وتلفت، وقاعدين بيشتغلوا بمعدات بدائيه. وللاسف في ناس لحتى الان تحت الانقاض. يعني الواحد مش عارف شو يحكي. تعبنا، طاقتنا استنزفت، ما ضلش تحمل، ما ضلش طاقه. الناس انهارت. اصلا بكون قاعد في الخيمه بفكر متى اروح اشوف بيتي، اشوف اهلي، اروح على الشمال. يتفاجئ يلاقي حاله تحت حفره او اطفاله تحت حفره. حسبي الله ونعم الوكيل. مرور هذه الساعات وما زالت عمليه البحث جاريه بادوات بدائيه، نتحدث انه هذه المجزره لها تبعات. اكيد طبعا لها تبعاتها، لانه المجزره اللي زي هذه مصدر شنيعه. تدل على انه هاي اكثر من مجرد مصطلحات اباده. هي اكثر من مجرد حرب اباده. يعني ناس امنين في بيوتها او في خيامها تلاقي حالها مدفونه تحت ارض. فهذا عن جد ظلم كبير وحرام في حق الشعب الفلسطيني. يعطيك العافيه. الله يعافيك، حياك الله حبيبي. شكرا جزيلا. طلعت على مكان عالي لحتى اصور لكم كميه الدمار في المنطقه. صاروخين او اكثر من صاروخين خلفوا هذا الدمار الهائل. دمر خيام النازحين، مربع كامل كان فيه عبارة عن خيام. مثل ما انتم شايفين هي البحر، هي تعتبر منطقة المواصي. المفترض انها المنطقة آمنة، والجيش حكى عنها منطقة آمنة. الناس قاعدة في مخيماتها هنا. تم قصفهم ونزلوهم تحت سبع أرض في الصواريخ، نزلت في عشرات الأمتار تحت الأرض. حسبي الله ونعم الوكيل. للأسف يا جماعة الخير كل ما ارتفعنا كل ما شفنا كمية الجرائم وكمية البشاعة اللي قاعدة بتصير في حق النازحين. الناس قاعدة بتحاول تلملم خيمها. الناس قاعدة بتصور الحدث في حفرة كتير غميقة في الأرض عشرات الأمتار فيها للأسف نازحين موجودين في الأسفل. وعشرات الإصابات لحتى الآن في 40 شهيد و60 إصابة، ناهيك عن الناس اللي لسه مفقودين تحت الأرض. عن جد مش عارف الواحد شو يحكي أو شو يعبر. يعني أكثر من 340 يوم في جرائم وفي دم وفي قصف وفي موت للشعب الفلسطيني، والشعب العالمي والعربي للأسف ما تحرك. حسبي الله ونعم الوكيل. وهيك بتمنى تكون رسالتنا وصلتكم. السلام عليكم.